Salam alaikum. الآن غادي نشوفوا l'entretien ديال les instruments dynamiques. Alors les instruments dynamiques تسموا dynamiques لأن des instruments فيهم الحركية يعني la rotation. Ce sont des instruments actifs. Donc مادام أن فيهم حركية une rotation avec des grandes vitesses, donc تحتاجوا la lubrification plus l'entretien. Alors, بالنسبة les turbines, la vitesse ديالهم ça varie entre 200 000 même à 500 000 tours par minute. Donc c'est une grande vitesse. Donc غادي يحتاجوا une lubrification اللي غتكون بواحد بواحد la période مضبوطة بواحد la quantité bien précise. Donc هنا فين كاين لو روتور. دونك هنا فين غيكون سورتو غتكون لا لوبريفيكاسيون. خصنا نانسيستيو على لو روتور ديالها على لا تيت ديالها فين كتدخل لا فريس. بيان سور كنديروها حتى من هاد الجهه هادي. دونك هنا عندك دي ترو مني تيدخل لو سبراي من هنا الريح والماء، وعندك هنا الريح اللي تيدخل لو روتور avec une pression de 2,4 bar باش يدورها. دونك هنا كاينين دي رولمون. دونك غادي نحتاجو اننا هادوك لي رولمون نزيتوهم او لي غريسي. لي توربين بيانير ديال شحال هادي كانوا تيحتاجوا لا غريس اون غريس افيك لا غريس لوبريميت، ولكن هاد لي توربين مؤخرا اللي ولاو تيحتاجوا فقط الزيت. وكاينين دي توربين كافو اللي كانوا دي زونسيان حتى هما كان عندهم الزيت ما تيدار لهمش لا غريس. بالنسبه للميكرو موتور ار حتى هذا تيحتاج الزيت لانه ار فيه ان روتور اللي كيدور ميكانيكمون با الكتريك. الموتور الكتريك ميكرو موتور الكتريك ما تيحتاج الزيت لان فيه دي شاربون ولي روتور ديالو لي رولمون ديالو سون افي. بالنسبه لهذا فيه اون توربين كدور. دونك اون توربين ما غاديش ياثر عليها الزيت يعني غادي يخسرها، ولكن بالعكس غادي يزيتها. دونك هذا بزاف ديال الناس اللي غافلين عليه، بزاف ديال لي دونسيست اللي غافلين عليه بالنسبه للزيت. هذا راه كيتزيت كديروا في هذا لو ترو الكبير اللي كيدخل لو روتور ديالو باش يدوروا. بيان سور هنايا غادي نشوفوا الطريقه ديال كومون لو لوبريفيي. هنايا عندك لو كونترونغل. لو كونترونغل هذه لا تيت ديالو، هذا الموندغان ديال الترانسميسيون ما بين لا مونش و لا تيت. حتى هو كيحتاج الزيت بيان سور. حتى هذا سي اون مارك على هذا. دونك هذا سي لو كونترونغل ديال لوندو. هذه سي اون بياس امان ديال بروتيز وديال تتخدم بحال الكونترونغل، ولكن لا ترانسميسيون تتكون دغوا تترك فيها اون فريز دغوا. الكونترونغل تسمى كونترونغل لانه تيعطيك ان موفمون دو 90. il transforme موفمون لينيير الموفمون 90 لان تتكون تتخدم في السنه. يعني في السنه تخدم هكذا تدخلها في الفم وتتخدم فيها في السنه يعني على الانتيريور د لابوش. هذه تتخدم على الاكستيريور يعني انت عندك اون ليبرتي في لونغ اللي غتخدم به. الوغ بالنسبه للزيت، بالنسبه لي توربين دونك سي دو فوا بار جور على حساب يعني لو نومبر ديال لي باسيون. لو نومبر ديال لي باسيون الا كنتي كدوز 100 واحد ماشي غدير لها دو فوا بار جور. دونك غتزيد يعني لا فريكونس باش كدير الزيت تقدر توصل حتى 4 ديال المرات. دونك الطريقه ديال الزيت هو انك كديرها هنا في هاد عندك هنا جوج تقبه ديال الكبيره هنا الكبيره، وكاينه لا موين هذه هي اللي كتدور لو روتور. دونك ملي كدير في هذه نورمالمون لو روتور تيخصو يدور بالزيت وتيخرج من هنايا هنا منين كيديجاجا يعني لو روتور ديال الزيت. وكدير في هاد لي بيتي ترو يعني الزيت ديالهم هذا اللي هو ميديكال بو امبورط لا مارك، كاين بزاف ديال لي مارك. دونك وكدير هاد لي بيتي ترو هادو
باش تسرح لي كوندويت ديال الماء وديال الريح ديال الغفواديسمون ديال لابخيز. هادوك 3 تقبات باش يبقاو مسرحين، ما يتجمعش فيهم كالكير و لو جينات. بالنسبه لهذا كدير في التقبه هنايا في هذه اللي كدور لوطور، ها هي هذه الكبيره هذه، وكدير في لو بيتي ترو هذا باش تسرح لا كوندويت ديال الماء هذه، وتغسل حتى هاد البلاصه هذه، حتى هذه كيتجمع فيها يعني الويل اللي كيتحرق، الزيت اللي كيتحرق كيتجمع هنايا. بالنسبه للكونترونغل دونك هذا قلنا لي توربين 2 fois par jour لو مينيموم، هذا حتى هو دونك 2 fois par jour باش يبقى مزيان. لو كونترونغل كدير من الجهه ديال لا مونش من هنايا، راه كيكون واحد لا تيت كتكون هنا افيك دي زادابتاسيون، كاينه وحده كتدخل هنا وكتصوت. il vaut mieux تحيد لا تيت. لا فاصون دو ديمونتي لا تيت كدور هاد لا باك هادي كدورها كتحلها وكتجبد لا تيت باش الا كان شي وسخ الا كان شي زيت محروقه تخرج من هاد البلاصه، تخرج سو ديجاجي. و tu fais l'inverse عاوتاني تصوت من هاد الجهه هادي وتحرك تو سكي موبيل هكذا، خصك تحركو نفس الشكل. بالنسبه لا تيت، الوغ لا تيت عندك ان بوطون بوسوار هنايا، حتى هو غادي تصوت هنايا بلاصه لافريز وتحرك هادي وتزيت هاد الموندغان هذا وتحركو وتمسح هادشي اللي غيتجمع هنايا في هاد الملاقي هادي. بالنسبه للميكروموتور دوندو يعني الكونترونغل دوندو حتى هو تيحتاج لي فيريفيكاسيون هنايا في هذا لاطيت، وهذا ما عندوش اون فيتاس اللي هي كبيره اللي غادي تستهلك، يعني داك الزيت غادي تحرق. هذا دو طون زون طون، غير هو دابا مع يعني لا ديزانفيكسيون الفو لو لوبريفيي ا شاك فوا كو ديزانفيكتي تيخصك الفو لو لوبريفيي. انا غادي نشوف هذه القضيه ديال لا ديزانفيكسيون ما بين لا ديزانفيكسيون اي لا لوبريفيكاسيون. بالنسبه لا بياس ما تنساوهاش حتى هي من هنايا، دونك من هاد الجهه بحال الكونترونغل، من هاد الجهه الفو مانيبيلي هذا هاد لو فران ديالها حتى هو باش يبقى مزيان ما يبقاش قاصح، لانها هذه الا خسرات راه كتخسر لو ميكروموتور فين تتركب هنايا. دونك حتى هذه تيخصها تلوبريفيا. بالنسبه لو كونترونغل 30 مينوت يعني après chaque utilisation il faut le lubrifier après chaque utilisation. le 30 minutes ديال الخدمه اون كونتيني خصك توقف، il faut le lubrifier وتمسحو وتعاود تكمل الخدمه ديالك هاد لو تروك الا درتيه لهاد سورتو هذا دو مارك جو فو غارونتي بان هاد الكونترول يبقى لك افي à raison ان تبع لو سيستيم هذا لوبريفيكاسيون ابري شاك يوتيليزاسيون 30 مينوت ديال الخدمه تحبس ودير ليه الزيت، و ايفيتي على انك طيحو ما يطيحش، لان لا تيت تيمكن لها تعوج والغوطور يسوغا بلوكي وغتبغي دورو كيتهرس. الوغ الا قدر الله طاح خصك تحبسو و تي ابيل او سيرفيس تكنيك، يمكن يتقاد لان ديك الساعات غادي نحلوه ندريسيو لا كيف والغوطور غيبقى مزيان. بالنسبه لا ديزانفيكسيون اي لا لوبريفيكاسيون il y a un conflit ما بيناتهم. علاش؟ لان الزيت alors je parle pas de ça هذا c'est quelque chose c'est pas du médical. هذا تنديروه غير بوغ كيستعملوا لو سيرفيس تكنيك، شي حاجه مصديه شي حاجه كاينه غريبي شي حاجه هذه، ولكن جو بو با ميتر سا ونمشي نخدم به في فم الباسيون. لا هذا سي با ميديكال هو هذا دابا انا استعملته لانني لاحظت هنايا بان كاين دي بيس كي سون رويي à cause de la désinfection. Donc la désinfection تمشي عكس la lubrification. ولكن la lubrification c'est quelque chose de يعني ضرورية،
ولا ديزانفيكسيون راه كورونا راه حتى هي راه فرضات علينا شي حاجه ضروريه. ف دونك ما نقدروش نتخلاو على هذه، ما نقدروش نتخلاو على هذه، ولكن لا ليبريفيكاسيون لا ديزانفيكسيون كتخسر ليا لا ليبريفيكاسيون. دونك كيفاش غندير؟ لنفترض انني خدمت افيك ان توربين، خدمت بان توربين، دونك خدمت بان توربين تيخصك من بعد ساليتي بها الباسيون باش تخدم بها الباسيون الثاني تيخصك الفو لا ديزانفيكتي. دونك غادي ندير لها لا ديزانفيكسيون ديالها، بوتيتر ندير الكول، بوتيتر ندير ان برودوي سيغمون غيكون فيه واحد لا كونتيتي ديال لاسيديتي غتكون فيه، لان الميكروب وداكشي دونك سي لاسيد الكلور هذا هو اللي تيمكن يقضي لنا على هذا. il attaque le matériel, il attaque le matériel, surtout les billes ديال لي روتور اللي كاينين هنا لداخل. دونك اون بي كاينه في الفلورمال داخل الا تصدات ليا، دونك في الدوره غادي تبدا تغوت، غتبدا تفراني، غتسخن، غتطرطق. Donc je vais perdre ma turbine dans une semaine ou là même dans quelques jours. Donc كيفاش غندير؟ ملي نخدم بلا turbine ديالي وغندير لها لا ديزانفيكسيون افيك لو برودوي ديالها كي مونسيوني هنايا لو فورنيسور ديال البرودوي ديال ديزانفيكسيون تيقول لك بانه هذا راه صالح لي توربين، لان لو دوغري ديال لاسيديتي وداك الشيء راه ضاربين حساب هذا الشيء، ولكن ورغم ذلك تيخصك دير هاد لوبيراسيون. دونك غندير لها البرودوي ديالها نمسحها سوا افيك لي لانجيت سوا بالالكول سوا بلو برودوي، من بعد نعاد ندير لها لا ليبريفيكاسيون، يعني نزيتها. علاش؟ بوغ باش هذاك لو برودوي ديال ديزانفيكسيون غيدخل وسط هنايا، لان ملي غنمسحها ببرودوي ديزانفيكسيون غادي يدخل على الانتيريور ديال لا توربين. من بعد غادي ندير لو برودوي ديالي هذا، غادي نرشو اوتوماتيكمون il va dégager مع هذاك لو برودوي ديزانفيكسيون، ما يبقاش على الانتيريور ديال لا توربين. لا ميم شوز بالنسبه للكونترونغ، لا ميم شوز بالنسبه لهذا الميكروموتور دوندون. دونك لا ديرنيير شوز افير يعني اللي غتجي من بعد لو طرافاي باش نخدم هو الزيت، هو هذا. وهذا حتى بالنسبه يعني بالنسبه الناس اللي كيديروا لي دونتيست اللي كيديروا لا توربين في لوتوكلاف، il vaut mieux انك دير لها الزيت، لان هنا il est mentionné à 130 elle est autoclavable. ها هي الاوتوكلافابل 135 دوغري. هاي يديروا لها الزيت avant de la faire entrer à l'autoclave، وملي تخرج من الاوتوكلاف يديروا لها عاوتاني الزيت ديالها. لا ميم شوز بالنسبه لي زوتر توربين، سوف هذا اللي ديكونسي انك ديرو في الاوتوكلاف، لان عندك هنا ماتير بلاستيك ما يحتاجش داك هذه غير هذه القضيه اللي قلت لكم دابا ديال لا ديزانفيكسيون ابري ندير لها الزيت. Je pense qu'il sera suffisante على انها désinfecter les instruments. الوغ هنايا هادشي تنقولوه لاننا هنا لاحظنا في هذا البوطون بوسوار هنايا كاين شويه ديال الصدى في هاد البلاصه هادي في لونطوراج ديال هادو. ها نتوما كيما شفتوا هذا. دونك هذا سي لو برودوي ديزانفيكسيون هو اللي دار لي هادشي، هو اللي دار لي هاد الصدى اللي كتشوفوه هنايا. دونك بور ايفيتي هادشي دونك غادي نديزانفيكتيو لي انسترومون، من بعد غنديروا لهم الزيت. يلا تحياتي، يلا الله يعاونكم. كان معكم لو تكنيسيان دو لا سوسيتي ماشينو ميديكو دونتير. تحياتي.